طبعا اتكلمنا قبل كده عن تطبيق تيوب بادي. التطبيق ده خرافي، لازم استخدمه يا عم، يلا بسرعة. افضل تطبيق لاي حد عنده قناة على اليوتيوب. التطبيق ده بيعرفك حاجات كتير جدا لقناتك، بيعرفك كل حاجة بشكل صحيح. طبعا كنا اتكلمنا بشكل تفصيلي عن التطبيق ده، ارجع للفيديو ده من هنا، شوف ازاي تستخدمه، ازاي تعرف تستفاد منه افضل استفادة، بحيث انه يساعدك طبعا في تكبير قناتك، او يعني الجودة بتاعت فيديوهاتك تكون اعلى بكل حاجة. يعني وصف، كلمات مفتاحية، عنوان، صورة مصغرة، كل حاجة بيعرفك انت ماشي صح او لا. بس في مشكلة، في ناس قالت ان عندهم مشكلة في التسجيل، يعني هم اصلا مش بيقدروا يسجلوا في التطبيق ده، علشان طبعا يبدأوا يربطوا القناة بتاعتهم بالتطبيق ده. النهاردة هنحل الموضوع ده، هنقول لك ازاي تسجل بشكل صحيح وتبدأ تستخدم التطبيق بكل بساطة. فيديو سريع جدا، كمل معايا للآخر. الموضوع ببساطة على طول بتروح على جوجل بلاي، بتكتب تيوب بادي في البحث كده، وبعد كده بتعمل بحث، بيجي لك التطبيق بالشكل ده. بتبدأ على طول انك تحمل التطبيق، وبعد ما تحمله بتفتح تطبيق. طيب هنفتح التطبيق على طول، مفيش اي مشكلة. فتحنا التطبيق، بيجي لنا اول حاجة بالشكل ده، بنشوف كل الكلام ده بالشكل ده، وبعد كده بندوس على جو. بعد كده بيقول ساين اب، ساين ان ويز جوجل، يعني انت بتسجل دخول من خلال الايميل بتاع جوجل بتاع القناة بتاعتك. الموضوع بسيط جدا، بنضغط هنا كده بالشكل ده، بنضغط هنا كده على طول بالشكل ده. بعد كده بيقول لك هنا اختار الايميل تسجيل الدخول. بيجيب لك هنا مجموعة الحسابات بتاعتك الموجودة على الموبايل. بتختار انت الايميل المعمول به القناة. من ضمن الايميلات دي بتختار الايميل المعمول به القناة، وليكن الايميل ده اللي احنا عاملين بيه القناة، نختاره بالشكل ده كده. بعد ما بنختار على طول هو بيبدأ يسجل الدخول. تمام، الموضوع بسيط جدا وسهل. تمام، خلينا نشوف كده. حاليا سجلنا الدخول واحنا حاليا داخل التطبيق. كل اللي احنا نعمله حاليا ان احنا نقول اد شانل هنا كده تحت، بنضغط عليها بالشكل ده، هيفتح تاني الايميلات. فهمني طبعا، نفس الايميلات هيفتحها. هنروح طبعا تاني نختار نفس الايميل اللي احنا اخترناه لما كنا بنسجل دخول. هنختار نفس ايميل القناة اللي احنا عاملين بيها القناة طبعا، ونختاره بالشكل ده. هيبدأ على طول يفتح القناة داخل التطبيق. بكل بساطة تقدر تتحكم في كل حاجة، سهلة جدا. هنا بيقول لك الأذونات، طبعا هتقول له سماح على كل حاجة بالشكل ده. التطبيق طبعا آمن جدا ومفيش فيه أي مشكلة. على طول بعد ما بتعمل كده بيجي لك بالشكل ده كده، بيفتح معاك القناة بتاعتك عادي جدا بعد تسجيل الدخول. زي ما انت شايف دي القناة مثلا التجريبية كده، وده كل الموضوع. بالتعليقات هتلاقيها هنا، القناة هتلاقيها هنا، كل حاجة زي ما احنا قلنا كده. انت وقفت على النقطة اللي احنا بنبدأ نشرح فيها او نشرح منها التطبيق، ازاي تشتغل بيه، ازاي تستفاد منه اكبر استفادة. ده كل الموضوع، ازاي تسجل دخول داخل تطبيق تيوب بادي. تطبيق طبعا جميل جدا، وانا قلت قبل كده عنه مرة واثنين وثلاثة ان ده افضل تطبيق على الاطلاق لاي حد عنده قناة على اليوتيوب. تطبيق رائع، او كلمة رائع دي قليلة عليه طبعا. وبكده يكون مفيش عندك اي مشكله في التسجيل في تطبيق تيوب بادي. بكل بساطه بتسجل دخول، تبدا تربط القناه بالتطبيق، بعد كده تبدا تستخدم التطبيق عشان تستفاد منه طبعا. وانا كنت قلت لك ازاي تستخدمه بكل بساطه وبطريقه كمان مختلفه عن ناس كتير جدا، انك تستفاد منه اكبر استفاده ممكنه. كمان لازم تنزل تحت الفيديو ده تكتب تعليق، لان احنا عاوزين نجرب حاجه كده. فاكتب لي اي تعليق تحت الفيديو بسرعه يلا، وكمان لايك الفيديو ده، اشترك في القناه لو اول مره تشوفني، شوف الفيديوهات دي وكمان الفيديوهات دي. اشوفكم الفيديو الجاي ان شاء الله.